السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الفيديو. هذا الفيديو هو ليبيزود نيميرو 6 في لا سيري ديال لي فيديو اللي كندير على ليكونوميتري. دونك كما كتعرفوا كنهضروا على لي ريغريسيون لينيير مولتيبل، و حنا وصلنا دابا ليبيزود نيميرو 6. غير نصيحه اللي غادي يشوف هذا الفيديو خصو اول حاجه يشوف لي فيديو الاولين من الفيديو الاول حتى الفيديو 5. علاش؟ لان في هذا الابيزود نيميرو 6 اللي خدامين عليها عندنا واحد ليكزامبل اللي غادي نخدموا عليه ومرتبط بالفيديو نيميرو 5 وبالفيديو نيميرو 3 ولا 2 اللي درت فيه واحد ليكزامبل. وهاد لي فيديو كاملين غتلقاوهم في لاباج فيسبوك ديالنا ايكو كلاس. كاين تما واحد البلاي ليست فيها لي فيديو من الاول حتى الخامس. دونك على بركه الله. دونك باش نحطكم في الصوره، اول حاجه هاد ليكزامبل اللي كاين هنايا راه ديجا خدمناه في واحد لي فيديو باغمي لي فيديو ديالنا، واش الثالث ولا الثاني ما بقيتش عاقل. عندنا اي ديالنا اللي غادي نخدموا عليها، هادو هما لي فالور اللي فيها 4 2 1 3 6 8. اكس هي هادي، دونك كتكون فيها بعدا لي 1 1 1 1 ديال بيتا 1 ولا بيتا 0 ولا يعني هذاك البارامتر اللي ما كيكونش عنده حتى فاريابل، كيكون لاصق مع حتى شي فاريابل اكسبليكاتيف، وكيكونوا هاد لي نومبر. دونك بيتا كاين بيتا 1 حتى بيتا 4، كاينين عندنا 4 فالور وعندنا ايبسيلون 1 ايبسيلون 2. دونك كما قلت لكم راه ديجا حنا خدمنا هاد ليكزامبل. عندنا اكسبريم اكس على بويسونس موان 1 هي هادي، او بيتا شابو راه ديجا حسبناها خرجوا لنا هاد لي فالور هادو. دونك لو طرافاي افير اللي مطلوب منا، اول حاجه مطلوب منا نحسبوا ديتيرميني ليستيماتور دو لا فاريونس دو ليرور. ليستيماتور دو لا فاريونس دو ليرور هو هذا، ولا ليستيماسيون ديال لا فاريونس اللي كتحسب ليسبيرونس دو تي، ليسبيرونس ترانسبوزي فوا l'erreur transposée fois l'erreur sur n-k. دونك اول حاجه خصنا نحسبوا l'erreur، عاد نشوفوا l'erreur transposée. او كا هو النومبر كا في هذه الحاله هي 4. شحال عندنا من بيتا؟ عندنا بيتا 1 2 3 و 4. دونك على بركه الله غادي نبداو. دونك كنعرفوا كاملين عندنا او كتساوي y moins y chapeau. D'accord. Donc au y chapeau هي كتساوي y moins x بيتا شابو. y عندي القيمه ديالها شحال كتساوي، و x عندي، و بيتا شابو عندي. دونك كلشي عندي هنايا. دونك غادي نرجع لي فالور ديالي. دونك بيتا شابو هي هادي، دونك غادي نقولها. دونك هي 5.57 0.21 0.47 ناقص 0.87. دونك هادو هما لي بيتا. اكس بيان سور راه عندي تا هما اكس كيما قلنا كيبدا بواحد 6 ديال لي فالور. دونك عندي 3 5 7 جوج 9 4 5 6 3 جوج 1 7. وفي الاخير عندي هنايا 4 8 9 و 5 جوج 3. هذه هي اكس ديالي. و y بيان سور y هذه كل حاجه كنعوضها بالقيمه ديالها. y هي 4 جوج 1 3 6 8. داكوغ. دونك اول حاجه خصني نحسب هذه هي الاولى. دونك نخلي هذه هي الاخرى 4 جوج 1 3 6 8. دونك جيت باش نوريكم كيفاش تحسبوا هذه. دونك غنضرب 1 في 5.57. دونك غادي ندير كل الاخر باش تبان لكم اش غادي نديرو. دونك غنضرب 1 هذه في هذه، ونزيد عليها 3 في 0.21، ونزيد عليها 5 في 0.47، ونزيد عليها 4 في ناقص 0.87. دونك غيعطيني العدد الاول هنايا. نفس الشيء هنايا 1 مع 5.57 5
مع 0.21 6 مع 0.47 8 مع ناقص 0.87 غيعطيني عدد ثاني هنايا انسو دو سويت. تنحصل على 6 د الاعداد. دونك ديريكتومون غتكون النتيجه داكشي اللي خرج ليا كندير هادي ناقص هادي. داكشي اللي خرج ليا كندير هادي ناقص هادي باش تخرج ليا هنايا. دونك ناقص 1.07 ناقص 0.48 0.38 0.42 ناقص 0.019 0.91. دونك هذه هي او اللي كنقلبوا عليها اللي غير ديالنا. داكوغ. دونك اشنو قلنا حنايا؟ دونك بغينا نحسبوا، دونك غادي نرجع، بغينا نحسبوا لا فاريونس ديال لي زيرور اللي كتساوي او تي فوا او سور ان موان ك. دونك او هي هادي. دونك او تي غادي نقلبها يوليو لي كولون هما لي لين. غتولي بحال ما هكذا. نبدل لا كولور. غتولي بحال ناقص 1.07 ناقص 0.48 0.38 0.42 ناقص 0.19 0.91. دونك هما هادو اللي كاينين هنا، هما هادو اللي كاينين. غادي خصني نضربهم في شحال؟ في هما نيت ناقص 1.07 ناقص 0.48 يعني هما نيت هادو نيت غيكونوا هنا. داكوغ. باطون غيكونوا هنايا هو نسد القوس وغادي نقسم على غادي نقسم على 6 ناقص 4. دونك نفس الشيء كنضرب هادي في هادي في الاولى زائد الثانيه في الثانيه زائد الثالثه في الثالثه زائد الرابعه في الرابعه وغادي نحصل على 2.56 مقسوم على 6 ناقص 4 اللي هي 2 اللي غتعطينا 1.28 بريسك 1.28. دونك هذا بالنسبه لا بروميير كيسيون. لا دوزيام كيسيون مطلوب منا ديدوير لا ماتريس دي فاريونس كوفاريونس. لا ماتريس ديال لي فاريونس كوفاريونس قلنا كنرمزوا ليها بهذا الرمز هذا اوميغا شابو ديال لي بيتا شابو كتساوي. دونك لا بروميير شوز كتساوي دونك هي لا فاريونس ديال لي زيرور على بويسونس كاري فوا اكس بريم اكس على بويسونس موان 1. دونك هادي راه عندي وهادي دابا راه حسبتها وغادي نعوض تو سامبلومون. غنعوض هنايا غتولي عندي 1.28 ضارب هنايا عندي 2.87 ناقص 0.24 ناقص 0.24 ناقص 0.11. دونك هنايا ناقص 0.24 0.04 0.02 و ناقص 0.022 دوبل زيرو 22. هنا ناقص 0.24 0.2 0.04 وناقص 0.004. هنايا موان 0.11 موان 0.0024 22 هنايا 0.0022 ولا 0.002 هنايا موان 0.004 وفي الأخير 0.03. دونك غنسد سميتو بيان سور غتدخل هادي غنضربها في كلشي في هنايا غنضربو في هادي في هادي غنضرب هاد الملتيبليكاسيون هادي في هادي هادي في هادي كل عدد غنضربو كل إليمون غنضربو في ديك 1.28 غادي نحصل على 3.667 ناقص 0.307 ناقص 0.307 ناقص 0.14 نكمل ناقص 0.307
0.051. دونك غادي نكمل 0.002 على الحساب هنا، غير الضرب العادي، كضرب هذا بهذا. دونك غيضربوا هذا العدد هذا في جميع لي زيليمون ديال هاد الماتريس، هنايا وضربوا هنايا وضربوا هنايا وضربوا هنا، كلشي لي زيليمون ديال هاد الماتريس. داكوغ. دونك غادي نكمل 125 هنايا ناقص 0.0028 ناقص 0.307 0.025 0.0512 51 بريسك هي هاديك ناقص 0.0051 وفي الأخير غتكون عندنا ناقص 0.14 هنايا 0.00 دونك هادي ناقص 0.0 هذا هو الدياغونال ديالنا. صفر 25 هنايا ناقص 0.0028 وهنا في الأخير 0.0384. دونك إلا غلطت هنايا شي حاجة راه غير كيستيون ديال الحساب. داكوغ، كيستيون ديال الحساب. وفي الأخير غادي نحصل على لي فاريونس. دونك غنحصل الفاريونس ديال بيتا 1 شابو، فاريونس ديال بيتا 2 شابو، فاريونس ديال بيتا 3 شابو، فاريونس ديال بيتا 4 شابو. كيفاش شنو هما هادو اللي كاينين في الدياغونال؟ فاريونس ديال بيتا 1 هي 3.67 تساوي ديال بيتا 2 0.051 نفس الشيء بالنسبة لبيتا 3 والأخير 0.338. دونك فوالا هذا هو الفيديو. نتمنى انكم فهمتوا هاد ليكزامبل هذا. بارطاجيو ماكسيموم بوسيبل، بارطاجيو في لي جروب اللي عندكم شي جروب بارطاجيو فيها، لان ما عنديش انا بزاف ديال لي جروب. طيبوا الناس اللي كتعرفوا، حاولوا تشوفوا الفيديو من الاول حتى الاخر باش تفهموا مزيان. وان شاء الله ننتظروا فيديوهات جايين في لاباج ديالي جوجل كلاس ان شاء الله. السلام عليكم.